السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هعمل معاكم الفطير المشلتت. هنعمله ميني فطير. يعني الكيلو عمل معايا 10 فطيرات، اللهم بارك. الفطير مورق وكمان بدون زبدة وبقل كمية سمنة، والفطير طالع تحفة. لو بتعملي الفطير وبينشف معاكي وكمان بياخد معاكي سمنة، تابعي بقى طريقة النهاردة بدون سمنة، واللهم بارك مورق وتحفة. يا ريت لو أول مرة تشوفيني يا ريت تدعميني باللايك واشتراك للقناة علشان يوصلك مني كل جديد. في الأول كده هنسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. هنضيف معلقة واحدة بس مع الدقيق، هي اللي هتخلي الفطير طري بعد السوا وكمان مورق جدا. أنا كده معايا كيلو دقيق زيرو، نخلته كويس في الأول وضفت فيه معلقة بيكنج باودر وكمان نص معلقة ملح. قلبت الدقيق كويس وبعد كده ضفت مية عادية خالص من الحنفية وضفت فيها معلقة سكر كبيرة. لو مش حابة ان انت تضيفي سكر في عجينة الفطير هتعجني على طول. قلبت بالمضرب، اول ما السكر داب نزلت على طول بالدقيق. المية اللي احنا هنعجن بيها على حسب كمية الدقيق اللي انت هتعجنيها. يعني في الاول كده انزلي بالمية واحدة واحدة، ما تطريش عجينة الفطير في الاول. عجينة الفطير لازم تلتيها كويس جدا على اليابس وبعد كده تطري فيها واحدة واحدة، بس عجينة الفطير ما بتبقاش طرية قوي، العجينة تبقى معاكي في الوسط. وحاولي بقى تعجني العجينة كويس جدا علشان الفطير يبقى مورق معاكي. يعني في الاول كده بتبقى خشنة وكمان يابسة جامد. هتعجني في العجينة حوالي كده 10 دقايق، لو تعبتي ريحي وارجعي عجنيها تاني هتلاقيها بقى نعمت معاكي وكمان العجينة هتكون اتخدمت. وكل ما تخدمي في عجينة الفطير كل ما الفطير هيورق معاكي وهيبقى طري جدا بعد السوا. انا هشتغل بقى في العجينة على طول، مش هسيبها تريح. معلقة الباكنج باودر هتساعدني ان العجينة تفرد معايا على طول وكمان ما تبقاش كل ما افردها تلم معايا. عملت بقى القطعة كده قد الليمونة الوسط، يعني على الميزان 45 جرام. قطعت بقى العجينة كلها وعملتها كده ل40 قطعة. بعد ما خلصت على طول غطيتهم بالكيس عشان ما يعملوش معايا طبقة ناشفة. انا عايزاكي لو بتعملي الفطير بأي طريقة تانية، لا جربي طريقة النهاردة علشان بأقل كمية سمنة انا فردت بيها الفطير. في الاول كده احنا هنرش دقيق وهنفرد الكمية كلها بدقيق، بس انا هوريكي بس فطيرة واحدة عملتها ازاي وبعد كده هعمل الفطير بقية ال10 فطيرات هعملهم كده وبعد كده هوريكي بقية التسوية. التسوية مهمة جدا علشان الفطير ما ينشفش معاكي وكمان يدي اللون الذهبي وكمان يبقى بجد من جوه كده طري ومش ناشف خالص. انا هعمل معاكم قطعتين بس، لو انت هتفردي افردي قطعة واحدة علشان ما تتلزقش معاكي. لو هتعملي قطعتين هترشي دقيق في الوسط وبعد كده كل شويه تقلبي العجينه وتشوفي هي عايزه دقيق من جوه ولا لا علشان ما تلزقش معاكي. انا كده هفرد بقى وسمك العجينه هيكون مش تخين قوي ولا رقيق قوي، يبقى معانا كده في الوسط زي ما انتوا شايفينها كده وما يكونش فيها اي دقيق. اول قطعه بقى هاخدها كده وهجيب بقى السمنه. انا النهارده عامله بسمنه عاديه خالص وكمان ضايفه معاها زيت. الجو كل ما هيبرد معانا كل ما السمنه هتجمد معانا واحنا شغالين. يا ريت بقى لو لقيتيها جمدت هتسيحيها تاني وتضيفي معاها زيت. الزيت بقى هيخلي الفطير مورق. خطوه مهمه جدا ويا ريت ما تنساهاش، لو لقيتي السمنه بتجمد معاكي وانت شغاله قومي ضيفي بقى زيت، والزيت هيخلي الفطير مورق معاكي. وبعد كده بالفرشة كده وتمسحي مسحة سمنة بسيطة خالص وهتتني الأطراف على بعضيها، وبعد كده تجيبي الطرفين التانيين وهتعمليها مربع وتركنيها جنبيكي. هنعمل بقى القطعة التانية نفس كده بالفرشة. شايفين سمنة بسيطة خالص بندهنها بس علشان بس تبقى مورقة وكل رق كده باين كده لوحديه. أنا هعمل الفطيرة 4 قطعات بس، اللهم بارك الفطيرة 20 رق فوق بعضيها. بجد الطريقة سهلة وبأقل كمية سمنة وكمان النتيجة بتبقى معروفة في الآخر. الفطيرة بتبقى طرية وكمان ما فيهاش سمنة، يعني ساعة ما تيجي تاكليها كده ما تكونش تقيلة، تبقى خفيفة جدا زي اللي احنا بنشتريها وكمان مليانة رقات فوق بعضيها. ببل بس الفرشة وادهن كده وبعد كده اركنهم جنبية. هعمل بقى القطعتين التانيين افردهم. اهم حاجة ما يكونش فيها كمية دقيق كتيرة. لو لقيتي فيها دقيق نفضي كده القطعة قبل ما تضيفي السمنة، وبعد كده بالفرشة وهتمسحي وتحطي كل قطعة كده وتقفلي عليها لحد ما تعملي ال4. وبعد كده يا جماعة هنلم بقى الفطيرة ونخليها مدورة ونحطها في الصاج لحد ما ترتاح معانا. كل عجينة الفطير كل ما هترتاح كل ما هتبقى سهلة جدا في الفرد وكمان مش هيبقى فيها حاجة صعبة خالص.
يا ريت بقى العجينه لو اتقطعت معاكي ما ترجعيش تعيدي الفطيره تاني، علشان هتكون كده خدت معاكي كميه سمنه، هتيجي تفرديها مش هتبقى معاكي بقى عجينه فطير، ده هتبقى عامله كده سايبه زي عجينه الكحك. لو لقيتي العجينه بقى بتتقطع معاكي بعد ما ضفتي لها السمنه، حاولي بقى على قد ما تقدري ان انت تلمي الفطيره وتحطيها في الصاج وتسيبيها ترتاح، هتيجي تفرديها هتورق معاكي وهتبقى تحفه. انا لميتها كده ودورتها وجيت بقى بمسحه بسيطه خالص من السمنه، ودهنت كده الصاج ودهنت كمان الفطيره بعد ما خلصتها. كل بقى ما ترتاح كل ما هتبقى سهله جدا في الفرد. انا كده خلصت الكميه بعد ما ريحتها كده نص ساعه. تيجي بقى تضغطي على الفطيره تلاقيها بتفرد على طول من غير ما تبقى صعبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. يا ريت لو لسه بتشوفيني يا ريت تدعميني بلايك جميل مني. يلا بقى حطوا لايك وتعالوا نكمل مع بعض بقيه الخطوات. اهم خطوه تسويه الفطير، وانا جايبالك السوا علشان بس تشوفيه لو بينشف معاكي. في الاول كده بعد ما فردنا الكميه كلها ال10 فطرات، قمت بقى شغلت الفرن يسخن. الفرن بياخد تسخين 10 دقايق على نار عاليه، وبعد كده بوطي النار خالص وارجع ادخل الفطير. النار تبقى في الوسط وندير بقى الصاج كل شويه، وكمان نقفل عليه الفرن هتلاقيه بقى نفخ معاكي زي البالون، وكمان عطى لون على طول بسرعه. اللهم بارك، اللون الذهبي الجميل، وكمان شفت السوا من تحت لقيته بجد تحفه. لو هتسويه على فرن البوتاجاز شغلي الفرن وشغلي البلاطه، واول ما بيسخن توطي البلاطه شويه وتدخلي الفطير، هتلاقيه اللهم بارك ريحه الفطير وهي بتستوي ريحتها كده تحفه، وكمان السوا من فوق ومن تحت بيكون بجد تحفه. لو الفطير بينشف معاكي في وقت السوا هقولك انت طولتي عليه شويه في السوا، واول ما بيطلع كمان بتغطيه كده بكيس ومن فوق الكيس فوطه، ان شاء الله هيبقى معاكي تحفه. انا بعد ما طلعوا كده يا جماعه على طول بالكيس، الكيس بقى بعد دقيقه واحده بيخلي الفطير يبقى طري، وكمان بجد بيدي لمعه كده للفطير. اللهم بارك، شايفين بقى الفطيره منفوخه وكمان اللهم بارك مورقه جدا وبجد تحفه. ادي الفطير يا جماعه وبقل كميه سمنه، والفطيره اللهم بارك طريه جدا، وكمان عامله معايا اكتر من 20 رق. الرق اللي فوق بيكون مقرمش، وكل الرقات من جوه طريه جدا. اللهم بارك، شايفين بقى الجمال. ان شاء الله هتعملي الفطير بنفس الطريقه وتشوفي النتيجه بنفسك. شايفين جلاش مش فطير خالص، رقيق جدا مورق، واللهم بارك خفيف جدا على المعده، مفيهوش سمنه خالص، وطري جدا وبجد تحفه. اتمنى بقى ان انت تجربيه بس بنفس الخطوات. اتمنى بقى ان يكون شرحي بسيط، واتمنى ان انت تدعميني بلايك واشتراك للقناه، واستناني في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.